اللهم وكما خصيتنا بكتابك الكريم وهديتنا به صراطك المستقيم، اللهم وأصلح به منا جميع ما فسد، وطهر به منا باطن الروح وظاهر الجسد، وأقل به علينا العثرات والزلات والهفوات، يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم واجعل خير أعمالنا آخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان يا ذا الجلال والإكرام. وهب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا يا رب العالمين. اللهم هب لنا اليقين والعافية وإخلاص التوكل عليك والاستغناء عن خلقك يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا كاشف السوء، يا إله العالمين، يا أرحم الراحمين. اللهم ها نحن قد أنزلنا حاجاتنا بك وأنت أعلم بها فقضها، اللهم فاغفر لنا واهدنا وارزقنا. اللهم إنك إن غفرت لنا فلا معذب لنا، وإن هديتنا فلا مضل لنا، وإن رزقتنا فلا ممسك لنا. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا حي يا قيوم لا تشغلنا عن طاعتك، اللهم لا تشغلنا عن طاعتك، اللهم لا تشغلنا عن طاعتك، وفرغنا لما خلقتنا له يا ذا الجلال والإكرام، ولا تلهنا بما تكفلت به لنا يا حي يا قيوم. واجعلنا اللهم ممن يؤمن بلقائك ويرضى بقضائك ويقنع بعطائك ويخشاك حق خشيتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، يا مجيب دعوة المضطرين، نسألك اللهم أن تجيرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم أذهب عنا الهموم والغموم، وبلغنا من رضاك ما نروم وفوق ما نروم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ما سألناك من خير فأعطنا، وما لم نسألك فابتدئنا، وما قصرت عنه آمالنا وأعمالنا من الخيرات فبلغنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم